أوه، انفجار جديد يهز عالم برنامج قسمة ونصيب. اليوم عندنا تطورات صادمة ستغير قواعد اللعبة. نعم يا سادة، الوضع انفجر والحدود انكسرت. مشاهدينا، الخلافات اشتعلت، التحالفات انهارت، طرف يتهم وطرف ينفي وثالث يكشف المستور. لكن السؤال الأكبر، من يكذب ومن يقول الحقيقة؟ شاركونا آراءكم في التعليقات. من برأيكم على حق؟ هل كان التصرف مقبولا؟ وماذا تتوقعون في المستقبل القريب؟ والثالث ويا قمة الغباء انه يكون مثلا، قمة الغباء ياك انه بنادم، شخص سبين له ناس، سبين له اهله، طاسيلته، حبيبته، مش حبيبته، مسحين به الارض والقاع قدام الناس والعالم كله. زين، بعدها شنو يدير؟ ما نقول شنو يدير. قمة الوقاحة وقمة الرذالة وقمة اللي ما عندهاش اسم، انك تمشي تلقط شوية فلوس ربي يهدي وخلاص. ما عنديش نقول اصلا، ما عنديش نقول، عجز اللسان عن التعبير قسما بالله. ربي يهدي ما خلق، وربي يصلح الحال، وربي يعطيكم شهد العقل، وربي يعطيكم شخصية إن شاء الله. ربي في هذا اليوم يرزقكم شخصية برك، ما نطلب لكم حتى حاجة، نطلب لكم إنه يكون عندكم شخصية، خاطر الشخصية ما نصنعوها لكمش حنايا، ما نشروها لكمش. ما عينا الصراحة، عينا احنا نحوسكم على شخصية تجي قدكم، ما لقيناكمش. عينا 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 عينا. اختي البلوتوث مبغاش يخدم لي، حرن. حبيبتي ما رايحة أنا للموسم الرابع، موضوع سكرناه من زمان، موضوع الموسم سكرناه من زمان، ما رايحة يا عمري أنت، ما رايحة على الموسم. لو كنت بدي أروح كنت رحت، ما رايحة يا عمري. sinon شنو كنت حنحكيكم؟ التوصيل بالمغرب مفروض راح يكون بالمغرب كمان، بس في فئة معينة، في فئة معينة عم تعمل لي تخطيط عشان تضر لي سمعتي في المغرب. وللأسف أنا كل ريكورداتكم شفتهم وكل تخطيطكم أنا شفته، فأنا مش حنوفر العدسات في الوقت الحالي، حنوفر العدسات بس للناس المعنية شخصيا تدخل عندنا صفحتنا هذيك صح نوفر لها، أما غير هيك ما راح أوفر عدسات، لأنه في ناس سبحان الله يلحقوك حتى في خبزتك، يلحقوك فيها ويحفروا لك فيها. okay، بالنسبة للناس اللي في المغرب اللي حابة عدسات من عندنا، تدخل عندنا على صفحتنا الرسمية نتاع صفحة العدسات، تتواصل معنا شخصيا. okay، نتواصلوا معها، نتأكدوا منها انه هي بني آدمة صح باغي العدسات، نتعاملوا معها، غير هيك ما نتعاملوا، لانه في ناس حابة تضرني بأي طريقة صراحة، وانا مش راح اعطي فرصة لولا واحد يضرني، لاني انا كاشفة كل حدا حاب يضرني انا كاشفاه. انا قاعده بكون نايمه، بفيق الصبح بلاقي عندي ريكوردات تبع لايفات ومساجات، تعالوا ناخذ عدساتها ونعمل عليها مشكله وهيك وهيك، روحوا نديروا ليها problème، روحوا نديروا ليها مشكله، روحوا نحرقوا ليها السوق في المغرب، روحوا نحرقوا ليها السوق في كازا، اجوا نحرقوا ليها السوق في معنا في وين شوين. alors انا مش راح نعطي فرصه لولا واحد يحرق لي سوقي، اللي حاب يتعامل معايا مباشره يجي عندي يتعامل معايا نتعامل معاه، لانه ناس فارغه شغل. ما نعطي الفرصه انا ولا واحد يضربني، واللي حاب يضربني عادي، قال لك من حفر حفره لاخيه وقع فيها. انا قبل كانت عندي فكره اني نحطهم في صالون، في محل، نكبر بالناس اللي تحبني، نحطهم في صالون، لانه انا مفكره كل الناس نظيفه من عقلها ومن باطنها، تروح تشتري وتخير وتشتري. لكن بعد الريكوردات اللي شفتهم راح نوفر بس للناس اللي تعرفني انا شخصيا، هذوك راح نوفر لهم. الناس اللي تعرفني انا شخصيا، تعرف ايمان شخصيا، تحكي معايا، انا حنوفر لك العدسات وين ما تكوني الكبيده ديالي، في كازا، في مراكش، في اكادير، في فاس، وين ما تكوني نوفر لك. راحت المساجات، راحوا، مانيش نشوف، راحوا المساجات. OK، ما تكرروليش الكلام بزاف، الله يخليكم، ما تكرروليش الكلام بزاف، ما تكرروليش الكومنتيرات بزاف. طبعا هو بني ادم تافه ما لاقي واش يدير في حياته، يفتح عليك live في الليل في النهار في الظهر ويخطط لك واش بيه حسابها ما ينزلش، شنو كيديروا، قال لك ال signal ما كيجيهمش، حسابهم كيطلع ما كينزلش، شنو كيديروا، شنو هكا شنو هكا. وراه ربي هو العاطي، ربي هو الرزاق، راه ربي هو الرزاق، راه ماشي العبد اللي يرزق، راه ربي هو اللي يرزق البيت. تعرفوا الناموس عامل فيني حالة، الناموس نفخ لي ايديا، نفخ لي صباعي، نفخ لي كل حاجة الناموس. شوفوا هذا كله ناموس نفخ لي يدي، ناموس. عدنا bonjour تاتا. تعرفوا الناموس، الناموس، الناموس راه كيتسنى، راه كيتسنى الناموس مقرصني بكل بلاصة، جيبها له عامل لي يعني الناموس خلى ما دار فيا، الناموس والناموس والناموس. فاطمة ميرسي. ناموس الناموس والناموس والناموس راه كيتسنى. ورودك ورودك يا اسلام ورودك. الشعر الطويل احلى، الحلو التغيير. يا ميرسي سلمى. هو انا اللي بحلي الشعر الطويل، انا بحلي الشعر القصير، انا بحلي اللبسه، انا بحلي كل حاجه. حبك من تونس يا عمري، وانا نحبكم برشا. انا بتركيا يا عمري، توحشتوني حتى انا توحشتكم. ميرسي. ايوا كي دايرين ما شاء الله. حمامه زقت علينا، تخيلوا حمامه زقت علينا. يقولوا زقت على الحمام زين رزق. دوك نوض نطلصه في وجهي. دوك نوض هذاك. في النهاية إذا أعجبكم الفيديو دعوا لايك واشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس.